السلام عليكم يا البنات، عسلامة. اليوم شو نعملوا؟ فطيرنا مقارونة بالصلصة. نصبوا الزيت حكاية demi-verre l'huile، نشعلو حطينا الزيت هكا، من بعد نجيو نحطو طماطم concentrée هكا، زوز مغارف كبار معبيين هكا، 2 cuillères à soupe de tomates concentrées. نزيدو عندنا طوماط كعب fraîche مرحية نحطوها، هنا عندنا الفلفل مهروس، نجيو هنا هكا مهروس، نزيد شوية خاطر ماهوش حار برشا هذايا. خليه يسخن. هنا عندنا راس ثوم نصبوه كله على بعضه. هنا حطيت الماء يسخن هكا كله، حطيته على بعضه مازال ما سخنش. هنا نحط الثوم، بسم الله. هنا عندنا الكركم، une petite cuillère à café صغيرة، هنا عندنا les épices، les mélanges نتاع les épices. نحط هكا مغرفة كبيرة خاطر انا حطيت برشا طماطم. voilà هنا نزيدو نحطو الملح ونص ملح، ومن بعد نذوقو الملح، ما نحطوش من اول مرة بالبرشا، خلوها هكا تشكشك. هنا نحطو بعد ما غسلنا الدجاج وشوشتناه، نحينا له les petits pois هذاك الشعر نتاعها نحيناه، نحطو باش ياخذ الصوص. ريحتها بدات تخرج تفحفح هكا، نحينا له الشعر هذاك الزغب. هنا نجي ونصب الماء سخون، الماء سخون كنت باش تقعد تطيب تكمل الطياب نتاعها. انا الصلصه نقول لكم على حاجة، ما نصبلهاش بشوية بشوية، من اول مرة نعمل لها الماء نتاعها. وبسيس الدجاج ماهوش ياكل fermé في ساعة يطيب هذايا. نحط نجيب لها الرند نحطه ونغطيه ونقص في الغاز voilà، ونخليها تشكشك تطيب ومن بعد نوريكم. هنا طاب الدجاج، حطيت خرجت الدجاج هنا، حطيت الماء يسخن، وهنا حطيت البطاطا، حطيت البطاطا. وحطيت الفلفل، خليهم حتى تطيب البطاطا. هكا الدجاج خاطر صغير خافته يتفترش، نحيته طاب. وهذا الماء متاعنا، وهذا يغلي الماء. نحط المقارونه متاعنا. حطينا الماء، حطينا شوية ملح. الا ما يغلي الماء باش نحطوا المقارونه. وهذه ال pâtes متاعنا هيكا قاعدة تطيب، ومن بعد ان شاء الله نحطه في التقديم نوريكم. واخيرا نحضر عشانا. هذه هي المقارونه اللي عملناها بالصوص، مقارونه صلصه، زدنا معاها سليطه ومعاها عملنا de la soupe برودو مرحي. ان شاء الله تجربوها.